بكرة هاي 11. 12:30. هاي 11. شنو بكرة؟ عندنا راهي 9:30، احنا راهي 12:30. الباك le 7. ما بيش على حكمني stress انا تاع الباك. انا في ايدينا كلها. والله ما فهمت على حكمني stress تاع الباك. حاكمني stress تاع الباك على اساس انا حنعقب الباك لاول مرة. راح نقول لنا اي بلد راح تروحي. قبل لازمني يا جماعة الخير نروح نوجد la valise تاعي، نطرح عليه الطيارة ماشي ناقصني ماما تنط تقلب عليا الدنيا. هي اوكي راحت علينا طيارة واحدة فيها بركة. هذا البلد لازم يبقى secret بعد هذا. لا الاخر اللي لازم يكون secret. واحدة قلت بنتي تحفظ ادعي لها ان شاء الله يا ربي ينجحها، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ينجحهم الكل. ان شاء الله اللي راح يعقبوا الباك الكل ربي يوفقكم وربي يسهل لكم ان شاء الله في الامتحان، وربي يعطيكم la note اللي راكم حابينها. المهم بلا stress برك. ان شاء الله يسمعوا اساميهم برك ديما تخلع. ايه ما تفكرينيش نهار les résultats تاعي تاع الباك. عملت لكم بصعة. شوفي خواتاتي كل ما صار لهمش stress كيما عملت لهم انا stress نهار الباك، لانه كيما قلت لكم انا نهار خرجت من génie civil le troisième jour خرجت دبرست لهم direct، خرجت فرحانة نضحك، قلت لها ماما اني ضمنت 20، لانه كنت انا génie civil مع jamais عامين اللي قريت فيهم ال génie civil jamais ديت 19.75 jamais. كنت تروح تسقسيو في ال lycée تاعي يقولك صح انا jamais ديت 19.75، كانت تدي غير 20 20 20 العلامة كاملة. نهار الباك مش عليها خارجه هكا فرحانة، قلت لها ماما خلص ديت 20 وهكا وفرحانه، من بعد كان عليها نهار صلحت، صلحت الدقيقة هذيك. والله الطفل هذاك ما ننساهش حياتي كامل، هذاك اللي كان لابس البربري وكان في الصف الثالث وفي الطبلة الاولى، هذاك ما ننساش حياتي كامل. ومسكين كون يخرج ال record هذا يقول لك الطفلة هذه راهي حاكمه عليا. هذيك واش نقول لكم انا وقت الباك كون واحد يغلط في قانون ما تصلحلوش، وسامحني يا ربي سامحني وسامحوني، لكن انا من الناس اللي تكلحت في الامر هذا، لانه انا كان واحد الطفل كما قلت لكم لابس بربري في الصف الثالث في الصف في الطبلة الاولى، غلط في القانون، انا غلط قال محيط الدائرة هو بصح هي قال القانون تاع المساحة، انا رحت صلحت له قلت له لا هاي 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 كيفاش. بعد واش صرا؟ انا ال sujet اللي خيرته ظهر يجي محيط الدائرة وانا حافظته، واش رحت درت؟ كي رحت كتبت القانون تاعو، قولي نكتب المحيط تاع الدائرة، انا كتبت المساحة، رحت حطيت القانون تاعو. بعدك انا كي خرجت فرحانة قلت لها ماما ديت هكا وال note تاعي تك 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 patati patata، ومش بقاو لي زوز اسئلة صافي، السؤال اللي قبل الاخر هذاك هو اللي تاع الدائرة، ومن وراه واحد سؤال واحد اخر. هي en tous les cas اني ديت 17 في ال génie civil، لكن 3 نقاط هذوم كما زالت راهي حريقة في قلبي هنايا. من بعدها ملي خرجت من ال génie civil واش قلت؟ رحت كي خرجت هكا وصلحت نط نبكي، اول مادة في حياتي بكيت عليها.